السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير في اتم الصحه والعافيه في هذا النهار جديد وفي هذا فيديو جديد ان شاء الله باديه معكم من طريقه البنات. صراحه واحد النهار اللي هو غزال فوجت فيه وقلت علاش لا ما نديكمش تفوجوا معايا حتى لو غير بالنظره تفوجوا شويه تبدلوا الجو. المهم البنات كتشوفوا هنا شادين طريق، كاينه ليكيب ديال الخدمه. مهم هكا مجموعين مسافرين. فين مسافرين الأوزوط. واحد النهير نبدلو فيه الجو. صراحة هرسنا شوية الروتين ديال الخدمة وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم. المهم هنا زدنا على القلعة، زدنا على مناطق ما عقلتش بزاف الأسماء. ايوا صافي البنات، انا غاديين في الطريق وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد المناظر. تبارك الله بلادنا زينه ما شاء الله، وكاينه الطبيعه وكاين المناظر رائعه بزاف بزاف بزاف. وهذا الشيء اللي كاين احباباتي. كتشوفوا هنا شادين الطريق، الله يوصلنا على خير يا ربي. الحمد لله وصلنا على خير وبخير. كي قلت لكم داز نهار رائع بزاف. غنشارك معكم المناظر ديال اوزوت. صراحه اوزوت شحال هادي ما باقي مشيت ليه، غادي 6 سنين هذه ما باقيش مشيت ليه بصراحه. لا يعلى على اوزوت، ما تيتغير ما تيتبدل ما حتى شي حاجه. المناظر رائعه هما غير خاصه شويه الخضوريه، يعني بدات الخضوريه تتمشي. هادشي اللي كاين البنات. وهنا شاركت معكم الطريق صراحه. الاجواء رائعه وكنا غاديين ناشطين ضاحكين، الامور كلها الحمد لله والشكر لله والله العظيم البنات. صراحه الا خدمتي وصراحه الا خدمتي تتبدلي الجو، تهرسي الروتين ديال الدار تولي يعني كيفاش نقول لكم تحققي بعض الحوايج اللي تكوني انت باغا ديريهم. والزوج ديالك تيكون مسكين ما قادرش يدير لك كلشي حكم خدمته، ما عندوش الوقت حكم بزاف ديال الحوايج، حكم حتى المصاريف تيكونوا دايرين. صراحه هاد النهار داز واعر بزاف بزاف. كنعتذر على هاد الصوت اللي سمعتو. وهنا كنا لقينا واحد السوق صراحه ما وقفناش فيه، اما الاسواق الشعبيه تيكونوا واعرين بزاف. تنعتذر منكم باقي ما مونطيتش لكم لا فيديو ديال السوق اللي قلت لكم غنشاركو معكم حتى هو. صراحه باقي ما مونطيتوش. غنحاول نعود نمونطي الفيديوهات. والله البنات غير الدرك في الخدمه ما تلقاش الوقت فاش نجلس ونمونطي لكم لا فيديوهات. قبلوا على لا فيديوهات ديالي وما تنسونيش باللايك وما تنسونيش بالبارطاج باش تزيدوا تحفزوني ان شاء الله. ونزيد نعطي الفيديوهات، ندير 2 فيديوهات في النهار، في الاسبوع سمحوا لي حتى ل3. المهم غير على حسب الوقت كيفاش تيكون عندي. هذا الشيء اللي كاين البنات. كده تشوفوا الجبال مناظر رائعه صراحه. انا حماقين، انا هاد النهار جيت مرتاحه من بعد ما دوزت هاد النهير. جيت طاقه ايجابيه الحمد لله. لكم البنات كل طاقة وكل يعني بحال بدلتي واحد الحاجة. وبالنسبة للسفر سافرنا البنات حنا غير فام 100% فام. ايوا هادشي اللي كاين وهانتوما معايا. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم هانيه؟
الله البنات فاش بغينا نشوفوا هذا المنظر هكا كي تشوفوه صراحه الله واخا حنا تنكونوا عارفين اوزوت ولكن تنعرفوا البلاصه د الدروج. حنا خدينا هذا المره مرشد سياحي دانا مطرقان بزاف. معكم وهانتوما معايا شوفوا المناظر رائعه، واحد المنظر غزال بحال شلالات اوزود، بحال عينات الدور، بحال قنطرة ايمينيتر اللي حدا المناب، بحال اللي تخاص ديال الديناصور فيها نوطيل، بحال الانسفران. الارتفاع ديالو 110 متر. والثاني الشلال في القاره، والثاني الشلال في القاره الافريقيه من بعد فيكتوريا. بعد فيكتوريا شلالات اوزود مشتقه باللغه الامازيغيه تعني شجر الزيتون. نهار في اوزوت بدينا هكا هاي تو فلوغ. المهم نكملوا الفيديو وهانتوما معايا ان شاء الله حتى الاخر. المهم غيكون شي نهار زوين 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 بزاف. صافي البنات هنا بقينا دايزين من وسط الغابه كي قالنا، وقال لك هنا فين تمثلوا لقطات من فيلم رمانه وبرطان. يعني في هاد البلايص هادو منين دايزين دابا حنا تمثلوا لقطات من رمانه وبرطان وحتى حديدان. يعني من هاد البلايص اللي زدنا حنايا منهم هادو اللي فيهم الهبطه دازو حتى لقطات من رمانه وبرطان وحديدان. يعني قال لك بزاف د الحويجات اللي شرح لينا بصراحه هما بزاف، ما عقلتش على كل شيء. تبارك الله على منظر رائع بزاف بزاف بزاف. في البنات هنا كي هبطنا الشلال صراحه كي تشوفي داك الماء تهبطي مع ديك الطبيعه تيجيك الجوع الجوع الجوع. اول حاجه سبقنا هي مشينا نتغداو وشاركت معكم شويه اللقطات حتى نرجعوا ان شاء الله عاد غادي نركبوا في هذيك كيفاش نقولوا لها حنايا هذيك اللعيبه اللي تدورك في وسط الماء ان شاء الله. غادي نبارطاجيها معكم حتى هي كيفاش فيها واحد لومبيونس وحده اخرى. الصراحه البنات دازنا هي رائع ونشارك معكم غادي. وصلت على نبي يا ليلى وصلت على نبي اذكر الله وانت ماشي يا ليلى وصلت على نبي ولا تنهي السلام يا ليلى وصلت على. شوفوا البنات تبارك الله تغدينا متزوجين مع هذا المنظر الرائع الصراحه واعر ما شاء الله. عرفتي جليسه قدام هذا المنظر تتغدي تزيد تحلك الشهيه قد ما كليتي ما تيشبعك. صافي البنات وخدينا هاد اللعيبه هادي باش غادي نمشيو نتصوروا ونشوفوا الشلال وهانتم معانا. عندك السيد عندك البنات عيشوا معايا اللحظات المنظر تاع اوزوت. شوفوا المنظر كيفاش داير رائع بزاف بزاف صراحه. الجو غزال وبارد. شتي علاش لبست تريكو؟ شوفوا البنات على منظر داكشي اللي صورت لكم من الفوق احنا عايشين حداه دابا. واحد المنظر رائع بحال هادي اللي واخدين هكا تندوروا فيها. جايله وامسك انطيحوا. واحد الاحساس واعر. قربنا حدا الشلال داك الشيء كيف تشوفوه داير. شوفوا شوفوا البنات قربنا حدا الشلال. شفنا في الشلال كيضرب هكا في الارض حدانا. شوفوا البنات على منظر رائع. واو مرحبا بكم في شلالات اوزود، اكبر شلال في المغرب، الارتفاع ديالو 110 متر. ثاني شلال قدر القيام بعد فيكتوريا. البنات قوزوا قوزات تبارك الله.
صراحة البنات هنا بغيت نجرب هاد اللعيبة اللي ركبنا فيها، صراحة ما عرفتش سميتها. وجربتها صراحة زوين، واحد لومبيوس واحد اخرى والله العظيم تتحاولي تسوقي باش توصلي جهتك الشلال. صراحة المنظر رائع بزاف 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 وعجبني الحال. ودوزت واحد النهار اللي زوين، بدلت فيه الجو، هرست فيه الروتين، حيدت عليا الغمة المشاكل، نسيت راسي شكون انا. المهم دازت واحد النهار اللي زوين صراحة الله. وعدنا من جديد الفلوق ديالنا ولي روتين وبزاف د الحوايج. انا عارفه راسي مقصره من جهتكم و ما ترميش لكم لي فيديو فوقيتهم، تنعتذر منكم، سمحوا لي بزاف حكم الوقت ومشاكل وخدمه وبزاف د الحوايج تراكموا عليا، ولكن الحمد لله الوقت غادي وتتقاد ونرجع لكم ان شاء الله فيديوهاتي كيف العاده ان شاء الله. مثلا البنات تفواجوا الدوران وفوجنا ودرنا وهبطنا من وسط الغابه وطالعين دابا مع الدروج. ايوا دابا كاع داك السفل وديك الطاقه اللي جمعتي خويها في هذا الدروج، راه قال لك كاينه اكثر من 100 درجه والله ما عرفت اكثر الله اعلم. صراحه ما عرفتش بالضبط شحال من درجه كاينه. مهم البنات طالعين مع الدروج ومن هنا تنشوفوا المحلات بحال هكا الا عجبتنا شي حاجه ولا خاصنا شي حاجه. صراحه الله داكشي كله ما شاء الله زوين، ولكن العيا الدروج كثارين بزاف. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي السلام، يا ليلى وصلت على نبي، مشتاق للقلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكري الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، نموت وانا خسار، يا ليلى وصلت على نبي، يا على دار سيدي، يا ليلى. صافي البنات واخيرا طلعنا من الشلال. صافي والله ما طلعنا تسخفنا الحمد لله والشكر لله. داز واحد النهير زوين بزاف. ايوا نتوما معايا وباقي نشارك معكم الطريق شويه، عاد نسد معكم الفلوق. صافي البنات وصلنا للطريق، دابا جينا لواحد الكافي هنا. باليونية عاود، بالهولندية عاود، وبالريفية عاود، وبالسوسية